لو عايز ايه؟ عايز ايه؟ مالك بس مالك انت زعلان؟ انت زعلان؟ انت زعلان عشان احنا غيرناك؟ خلاص اللولو اللولو ايه الماء اللي عليك دي؟ ايه الماء دي؟ تسمك عشان ريحة السمك؟ فايه؟ مجنناك. عايز ايه طيب؟ واقف كده ليه؟ عايز ايه؟ انت عايز ايه؟ ها؟ قول لي انت عايز ايه؟ عايز ايه؟ عايز ايه؟ عايز ايه؟ خلاص خلاص والله مش في ايدي. تعال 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 خلاص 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 هو هو اللي انت بتحبه. الكولوسي جم خلي عنا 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 وقعت اهي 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 يلا اي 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 يا روحي انا حطيت لميلو الروس بس اللحمه اللي في الروس بتاعت السمك احطها على جنب بس كده وان انا ابتدي بس افرك السمك مع بطاطس مهروسه.